السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ طبعا يا شباب، اليوم عندنا game بزيفر level 80. زيفر والله ظل قد ما لاعب بي، من كان بحسابي الاساسي كان 70، ظل هواي ما لاعب بي. اليوم راح نجربه 80 ونعطيكم رأينا بزيفر. انا اعطيتهم هذا ال skill، قلت يعني حسبالي لوفي يتحول Snake Man، بس طلع ما متحول، لان هذا skill اختفاء، skill اختفاء العفو، يعني من تستخدمه ما حد يقدر يضربك. هنا نزلت وي روجر، يعني ساعده باخذ العلم، واحنا هم ننشب لهم بالنص، انا ما حد ياخذ علم النص. هنا شفت زيفر، سويت عليه dodge. هنا راح يسوي اشورا مبينه، بس انا ما عندي dodge. باوعت على بيج 1، قلت له ينزل لي. 1، 2، 3. طبعا هذا ال skill شباب، اذا تريد تسوي عليه dodge، يعني اذا حنى كامل احسب له منها 3، نفس يعني نفس skill ياماتو. واذا انت بالطور ويمك هواي، لا تسوي dodge ابد، اضرب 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 لحد ما يعني انا قلت هنا حسبالي راح يعطي الخلط مالته، بس ما اعطاه. هنا سويت dodge، حسبالي راح. هنا نقذنا روجر، ما ادري هذا الدفاع مال سانجورو ما شو اسمه. هنا شفت مجتمع وطيتهم هذا ال skill. شو شباب، مجتمعين لا تسوي dodge. هسه نشوف طقوني ما يأثرون. مجتمعين لا تسوي dodge، باع كله اعطيهم ال skill. هسه قدرت اسوي dodge. هوب، هنا شفتهم مجتمعين، هم اعطيتهم هذا ال skill. مجتمعين لا ابد لا تسوي. هنا نقلت بين بيكمان. طبعا damage زيفر ولا كأنه دفاع، كلش كلش قوي. هنا ابتعدت، قلت لا لا شو اسمه. طبعا شباب، اعتقد زيفر بالطور ما تجي تأثيرات، ما ادري والله، لان ما من خلطني لوفي ما تأثرت، يعني ما جتني الدوخة. هنا هذا يعني سوالي قلت ال dodge هيك، بس اخر بي، ما حاجة كتله ولا شي، بس اخره، لان هو يريد ياخذ على النص، فاحنا هيك بس نظل نهوش، وبالحالتين ما راح يقدر ياخذ العلم، لان ما اعتقد راح يلحق. هنا ما بالغلط طلعت من العلم. طبعا اذا طلع من العلم يتدمج، داخل العلم لا، مو كلش. هنا قلت هو ما ماخذه، ما ماخذه، بس قلت بلكي يعني قلت له حصل لي هاي تنحسب لي كتلة، بس انه حرام يعني عادي. طبعا يا شباب، زيفر والله لحد الان قوي، يعني ادي بس الطور يروح هاي، بس عادي، يعني يصمد لك بالعلم ويفيدك يعني بشكل عام، بس يعني مضادين هواي، يعني روجر، بيج مام، روجر شنو العفو، زورو، بيج مام، كايدو، بس يروحون الطور. طبعا هاي الاحصائيات، يلا.